السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حبيبي يا رسول الله، مرحبا بكم في مطبخ أم عائشة. أم عائشة إن شاء الله رايحة تشارك معكم اليوم كيفية تحضير تدلقة الكحلة والصويا السوداء. وهنا عندنا في المنطقة ما كانش اللي ما يعرفش تدلقة أو الصويا، ومعروفة بفوائدها العديدة، منها تعالج فقر الدم ويعطوها كذلك للنفسة. وهذا الفيديو اليوم خصصته لهذا الصويا اليوم مع موخيطو بالقارص منعنع مفحفح، ومع كذلك النور، خبز التنور ما كانش اللي ما يعرفوه هنا في المنطقة. وبسم الله على بركة الله نبداو في الوصفة وبقاو معايا لآخر الفيديو. ها هي كيما هنا جبت الصويا راهي منقية كيما راكم تعرفوا. شوفوا كيفاش الشكل تاعها، يعني كيما اللي تتباع في الحوانت ولكن تجي رقيقة تاع البلاد طبيعية محلية. هنا جبت حوالي نصف كيلو ولا غرفية، عبرت بالغرفية. هنا هاد كما راكم تشوفوا راهي نقيتها من الحجر وكل شيء، مازال باقي فيها هذوك البقايا نتاع النبته نتاع حميابسين، راني نقيهم نخرجهم بالماء، نقيهم مليح مليح ما يبقاوش فيها. هنا جبت حوالي غرفية ولا 500 غرام، نص كيلو، درته في إناء غسلته مليح مليح ونحط عليها الماء ونشمخها نخليها من صباح حتى العشية ولا تبات ليلة. درتها أنا في الثلاجة مع اللي راه الصيف، درتها في الثلاجة بيتها، درتها في الليل حتى الصباح. ها هي هنا صباح شمخت مليح مليح في الماء كما راكم تشوفوا. هذوك البقايا تاع النبات اليابس كامل راحوا نقيتهم بالماء. نفرغها، صفيتها من داك الماء، نعاود نردها في داك الاناء ونغليها على النار حساب واحد 10 دقائق، نغليها على النار. شوفوا كيفاش هنا. بسم الله، جبت طاجين، حطيت فيه شويه زيت. هنا نحضروا الطاجين ديالنا. جبت فيه واحد البصله كبيره مقطعه كما هذا الشكل كما راكم تشوفوا، نقليها في شويه زيت. درت واحد ستر تاع الدجاج، حطيت نص ربطه تاع قزبر مع الثوم ونقليهم كما راكم تشوفوا. الصوره راهي واضحه. نقليهم مليح مليح ونزيد التوابل، العطور والفلفل الحار المدقوق مع شويه عكري والملح. هذا ما كان. والعطور راني هدرت عليه في شحال من فيديو. حطيت طوماطيش معلبه مع طوماطيش الخضراء، واحد 2 حبات تاع طوماطيش مفرومين ولا مرحيين. نقلي كل شيء مع بعض، كاع المكونات هادو نقليهم مع بعض في هذا القدر ولا في الطاجين ولا في كوكوطه. نجيب تدلقة الصويا. كما قلت لكم الصويا عندها فوائد عديدة، يعني المنطقة هنا راهم يعرفوها. غليتها وغسلتها بالماء، يعني كامل طلقت هذاك اللون تاعها والرغاوي وكل شيء. غسلتها، حطيتها في الطاجين، حطيت الماء المغلي نبلع عليها على نار متوسطة حوالي واحد من نصف ساعة إلى 40 دقيقة. هنا نحضروا مع بعض المخيطو. كامل الناس تعرف المخيطو، يعني عصير الليمون. نقشر حبة ليمونة كما راكم تشوفوا، نزع منها الابيض كامل، هذيك الجلدة البيضاء نحيه كامل، ووحدة نخليها صحيحة كما راكم تشوفوا بالقشرة نتاعها. نقطعهم
منعش، يعني ما نقولكمش هذا العصير منعش وجا هايل مع النعناع. درتو مع النعناع كما راكم تشوفوا. جبت واحد المقدار كمشه كما راكم تشوفوا نتاع النعناع، ورق تاع النعناع، غسلتهم حطيتهم في الميكسور مع بعض. حطيت الماء البارد مليح مليح، يكون بارد، واحد حوالي لتر تاع ماء، ونميكسيهم نضربهم نرحيهم مع بعض كاملين كما راكم تشوفوا. نرحيهم مليح مليح، نصفيهم للمره الاولى. نصفي هذاك القارص ولا الليمون، نصفيه مليح ونزيد نميكسيه المره الثانيه. نعاود نرد، والماء هاد المره ندير غير شويه، ما نقولكمش يجي منعنع مفحفح، يرد الروح، يبرد على القلب في هاد الحمان هذا ولا في هاد السخانه. بارد يتشرب يعني، ما نقولكمش عليه، حضروه وتشوفوا. هنا نصفيه كما راكم تشوفوا، نصفيه مليح مليح. كما قلت لكم تدلقت غنية عن التعريف، كل واحد يعرفها. ونظن سكان نتاع الشمال ما يعرفوهاش، غير اللي هنا يسكنوا في الجنوب. ومعروفة تدلقت يعني، كاملين يعرفوها. هنا نعاود نردو في الميكسور مرة أخرى، وندير فيه 2 مغارف نتاع سكر، ونعاود نميكسيه، نعاود نخلطوه من جديد باش يذوب السكر. نعاود نصفيه كما من جديد كما راكم تشوفوا. هنا نحل على الطاجين تاعي. هنا شوفوا كيفاش، يعني ما نقولكمش، روعه روعه روعه، قمه. جات راها غير تفوح، يعني ما نقولكمش. هذاك هو الماء، ما يجيش فيها الماء بزاف، راهي نشفت، والماء ما تكتريش، ديري قيس قيس لي الطيب. هنا نحط فيها واحد 3 بيضات كاملين صحاح. حبيتي ديري 4 5 كما حبيتي، انا درت 3، ندير فوقهم شويه ملح وشويه كمون. جات قمه في المذاق، روعه روعه. وواحد الحرورات خضر كما نقولوا حنا، فلفل الحار درته في المرقه هذه، وخليتهم يتجمروا على نار قليله. قلت لكم ما نكتروش فيها الماء، تجي ناشفه. ها هي كيفاش جات، شوفوا هذاك البيض طاب. وخلاص هذه هي تدلقت الكحله نتاعنا نتاع البلاد. هذا هو حبيت نشارك معكم هذه الكيفيه، طبق تقليدي محلي نتاع المنطقه. حبيت نشارك معكم هذه الكيفيه، ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو عجبكم، وتردوا عليا في التعليقات. يعني ما نقولكمش، قمه قمه في المذاق، روعه صحيه، وتاني المذاق تاعها خيالي، يعني روعه. انا نحبها تدلقت الكحله. وهاد تدلقت بعثتها ليا وحده حبيبتي من اجدير، عندها في الجنان تاعها، بعثتها ليا منقيه، غير ديري في القدران تاعك. وتاني نهار اللي طيبت هذا الطبق، جاني خبز النور، خبز التنور من وحده تاني حبيبتي، بعثته ليا، وشكرا شكرا لها على هذاك الخبز اللي بعثته ليا. يعطيك الصحه اختي، والله يبارك فيك ويجعلها انت ان شاء الله في ميزان حسناتك. هنا حطينا التدلق تاعنا مع سلطه، وهذاك موخيطو، يعني عصير الليمون، هو خبز التنور. خبز التنور نعيطولو حنا في المنطقه نتاعنا هنا في تيميمون النور، خبز النور.
شوفوا كيفاش روعة روعة. وان شاء الله راني دايرته في القائمة، ان شاء الله نشاركو معكم خبز انو نشاركو معكم بحول الله في الايام المقبلة بحول الله. شوفوا كيفاش بعثتوا لي كما قلت لكم، راني نطيب في الفطور حتى جابوا لي ولدها. شكرا لك اختي، شكرا لك، جزاك الله كل خير. ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو عجبكم وتاد اللقط نتاعنا عجباتكم، وخبز النور تاعنا كذلك. هني نحط شويه في طبق مع شويه دجاج، يعني ما نقول لكم جات بنينه في واحد الحد روعه روعه. كما قلت لكم ما تبخلوش عليا بلايك، لايك للفيديو. وراني نشكر كامل اللي راهم يتابعوني، شكرا شكرا لكم جزيلا على المتابعة وعلى التعليقات. الاخواتاتي اللي راهم يتابعوني يعني من داخل الوطن او خارج الوطن، شكرا شكرا جزيلا. وإن شاء الله نتلاقاو في فيديو مع خير. نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.